السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي وأبنائي وطلابي طلاب الصف الرابع الابتدائي، أهلا وسهلا بكم، وكل سنة وكلكم بخير. والنهاردة بنبدأ مع بعض الوحدة الأولى والدرس الأول في مادة اللغة العربية في الترم الثاني. الوحدة الأولى يا شباب بتتكلم عن مجموعة من الغرائب والعجائب الموجودة في الدنيا. عندنا في الوحدة الأولى 3 دروس قراءة أو 3 درسين قراءة ودرس نصوص زي ما تعودنا، بالإضافة لدروس النحو. النهارده بنتكلم عن الدرس الأول اللي هو طيور لا تطير. الدرس يا شباب جميل وسهل وبسيط، هنعرف من خلاله مجموعة من الطيور اللي ربنا سبحانه وتعالى خلاها لكن ما تقدرش إن هي تطير. تعالوا مع بعض نبدأ الدرس ونشرح بسرعة، نحاول بقدر الإمكان إن احنا نخلي الدرس في هيئة سؤال وجواب علشان نقدر إن احنا نحفظ الدرس بسهولة شديدة جدا. بص يا شباب، قبل ما نبدأ في الطيور التي لا تطير عندي حاجتين لازم أعرفهم، إن أنا بقسم الطيور إلى نقطتين: طيور تطير وطيور لا تطير. طيب يا ولاد، الطيور الحاجة التانية، الطيور فيها حاجات مشتركة. طيب إيه الأمور التي تشترك فيها الطيور؟ أولا يا ولاد، تشترك الطيور في أن لها أجنحة وريش. يبقى الطيور بتشترك في إيه؟ في أن لها أجنحة وريش. طيب فيما تختلف الطيور، نقدر نقول تختلف الطيور في قدرتها على الطيران. يبقى كده عندي سؤالين: في أي شيء أو ما الصفات المشتركة بين الطيور؟ هنقول أن كل الطيور لها أجنحة وريش. طيب ما الأمور التي تختلف فيها الطيور؟ هنقول تختلف الطيور في قدرتها على الطيران. طيب يا أولاد، بنقول إن في طيور تطير في الفضاء، يعني في الأماكن العالية والواسعة، تعلو وتهبط، تنتقل هنا وهناك فوق الأشجار وعلى الشواطئ، وبعضها يقف على قمم الجبال العالية. ممكن نحط سؤال هنا: أين تطير الطيور؟ نقول يا أولاد تطير الطيور في الفضاء، تعلو وتهبط وتنتقل هنا وهناك، تطير أيضا فوق الأشجار وعلى الشواطئ، وبعضها يقف على قمم الجبال العالية. تاني، يبقى أين تطير الطيور؟ هنقول في الفضاء، فوق الأشجار، على الشواطئ، وبعضها يقف على قمم الجبال العالية. طيب هناك يا أولاد طيور لا تطير. طيب لماذا لا تستطيع بعض الطيور الطيران؟ ادي السؤال. الإجابة بتاعته سهلة وبسيطة جدا: لأن أجنحتها لا تساعدها على الطيران. يبقى يا أولاد السؤال بيقول لماذا لا تستطيع بعض الطيور الطيران؟ هنقول لأن أجنحتها لا تساعدها على الطيران. يبقى تاني يا ولاد بسرعة، بنقول أن الطيور فيها أمور مشتركة وبتختلف في بعض الأمور. الأمور التي تشترك فيها الطيور أن كل الطيور لها أجنحة ولها ريش. تختلف الطيور في إيه؟ في قدرتها على الطيران. طيب الطيور اللي بتطير، أين تطير الطيور؟ تطير الطيور قلنا يا ولاد فوق أو في الفضاء، وعلى فوق الأشجار وعلى الشواطئ، وبعضها يقف على قمم الجبال العالية. السؤال اللي قلناه الأخير: لماذا لا تستطيع بعض الطيور الطيران؟ الإجابة سهلة وبسيطة جدا: لأن أجنحتها لا تساعدها على الطيران. طيب يقول لك اعطي بعض الأمثلة لطيور لا تطير. هات لي أمثلة لبعض الطيور اللي ما تقدرش إن هي تطير. قلنا يا ولاد عندنا النعام، وعندنا البطريق، وعندنا الديك الرومي، ماشي يا شباب، وعندنا كمان الطاووس. يبقى عندي النعام وعندي البطريق وعندي الديك الرومي وعندي الطاووس. يا ولاد أين قرأ التلاميذ؟ يبقى قلنا يا شباب عندي من الأمثلة للطيور التي لا تطير، قلنا عندي طائر النعام، وعندي طائر البطريق، وعندي الديك الرومي، وعندي الطاووس. لما اجي اسال سؤال واقول اين قرأ التلاميذ هذه المعلومات، يبقى نقول قرأ التلاميذ هذه المعلومات وهم يتصفحون موسوعة علمية في المكتبة. يبقى نقول السؤال مرة تانية: أين قرأ التلاميذ هذه المعلومات؟ بنقول وهم يتصفحون موسوعة علمية في المكتبة. يبقى كده عندي سؤال في الفقرة الثانية. ممكن نقول يا ولاد ما الذي لفت انتباه أو ما الذي لفت أنظار التلاميذ؟ ما الذي لفت انتباه أو أنظار التلاميذ؟ نقول لفت
طائر النعام أنظار التلاميذ. يبقى تاني يا أولاد بسرعة، قلنا في النقطة الأولى هناك طيور تطير وهناك طيور لا تطير. كل الطيور لها صفات مشتركة. إيه هي الصفات المشتركة بين الطيور؟ أن كل الطيور لها أجنحة ولها ريش. طيب ما الصفات التي تختلف فيها الطيور؟ تختلف الطيور في قدرتها على الطيران. طيب أين تطير الطيور؟ قلنا تطير الطيور في الفضاء، فوق الأشجار، على الشواطئ، وبعضها يقف على قمم الجبال العالية. طيب السؤال، لماذا لا تستطيع بعض الطيور الطيران؟ نقول لأن أجنحتها لا تساعدها على الطيران. طيب هات بعض الأمثلة لطيور لا تطير. قلنا منها الطائر النعام وطائر البطريق والطاووس والديك الرومي. أين قرأ التلاميذ هذه المعلومات؟ قرأ التلاميذ هذه المعلومات وهم يتصفحون موسوعة علمية في المكتبة. طيب ما الذي لفت انتباه أو أنظار التلاميذ أثناء قراءتهم في هذه الموسوعة؟ نقول لفت طائر النعام أنظار التلاميذ. هنبدأ بقى يا ولاد نوصف طائر مع بعض بسرعة. أول حاجة بنتكلم عن طائر النعام. طائر النعام يا شباب أولا هو طائر ضخم كبير، جسمه كبير. يبقى طائر النعام طائر ضخم. أول حاجة له جناحان لا يستخدمان في الطيران. يبقى طائر النعام طائر ضخم له جناحان لا يستخدمان في الطيران، وله قدمان طويلتان يعني قويتان تمنحان قدرة عجيبة على الجري. يبقى طائر النعام بسرعة كده يا ولاد، لما نيجي نوصف طائر النعام بنقول أن طائر النعام طائر إيه؟ طائر ضخم، جسمه قوي كبير، وله جناحان، ليه جناحين لا يساعدانه على أو لا يستخدمان في الطيران. ليه جناحين لكن ما بيستعملهمش في الطيران. وله رجلان، ليه رجلين طويلتان قويتان. طيب إيه فايدة القدمين الطويلتين دول؟ تعطيان وتمنحان قدرة عجيبة على الجري، بيجري بيهم بسرعة قوية جدا. يبقى ده يا ولاد أول طائر معانا هو طائر الإيه؟ طائر النعام. ممتازين. لما يجي يقول لك في السؤال في الامتحان صف طائر النعام، هتجاوب كده بالراحة وانت راجل منظم. طائر النعام طائر ضخم له جناحان لا يستخدمان في الطيران، له رجلان طويلتان قويتان تعطيان قدرة عجيبة على الجري. طيب الطلاب قرأوا ايه تاني عن الطيور التي لا تطير؟ قرأ ايضا الطلاب عن طائر البطريق. البطريق يا ولاد احنا عارفين انه بيعيش في الاماكن المتلجة وعلى الشواطئ. طيب يا ولاد طائر البطريق من الطيور التي لا تطير. لكن يا ولاد طائر البطريق لما يجي يقول لك صف طائر البطريق بنقول ان طائر البطريق من الطيور يا ولاد من الطيور الماهرة في السباحة وصيد السمك. يبقى طائر البطريق طائر ماهر في السباحة وصيد السمك. يبقى يا أولاد بما يمتاز طائر البطريق؟ نقول يمتاز طائر البطريق بأنه ماهر في السباحة وصيد السمك، بيعرف يعوم كويس جدا وبيحب صيد السمك. من صفات طائر البطريق يا أولاد أن قدماه قصيرتان، الرجلين بتاعته قصيرة، وله جناحان إيه؟ صغيران برضو لا يساعدان على الطيران. يبقى لما يجي السؤال صف طائر البطريق بنقول أن طائر البطريق زي ما احنا شايفين في الكتاب قدامنا يا شباب، طائر البطريق من الطيور التي لا تطير، ماهر يمتاز في بالسباحة وصيد السمك. كمان يا ولاد قلنا له قدمان قصيرتان وجناحان صغيران. يبقى ده تاني طائر قرأ عنه التلاميذ. تالت طائر يا ولاد قرأ عنه التلاميذ هو الديك الرومي. الديك الرومي يا ولاد أول حاجة كلنا عارفين إنه بيعيش في بيوت الفلاحين. يبقى الديك الرومي لا يطير. طيب يجي سؤال أين يعيش الديك الرومي؟ هنقول يعيش الديك الرومي في بيوت الفلاحين. ويعيش الديك الرومي يا أولاد مزهوا بريشه اللامع الملون. يبقى يمتاز، ممكن يجي السؤال في الامتحان ركزوا معايا. بما يمتاز الديك الرومي؟ هنقول يا شباب يمتاز الديك الرومي بأنه يعيش مزهوا بريشه اللامع الملون، وأيضا بذيله الذي يشبه الإيه؟ الذي يشبه المروحة. يبقى يمتاز طائر الديك الرومي بأنه لا يطير ويعيش في بيوت الفلاحين، ويعيش مزهوا مفتخرا فرحا بريشه اللامع الملون وذيله الذي يشبه إيه؟ المروحة. يبقى كده يا ولاد قرأ الطلاب عن طائر النعام، وقرأوا عن طائر البطريق، وقرأوا عن الديك الرومي.
آخر طائر قرأ عنه الطلاب هو طائر الطاووس. وطائر الطاووس يا ولاد احنا عارفين كلنا انه من الطيور اللي ربنا سبحانه وتعالى اعطاها ذيلا جميلا وريشا الوانه عجيبة. سبحان الله. يبقى بما يمتاز او صف طائر الطاووس هنقول طائر وهبه او اعطاه الله ذيلا جميلا وريشا الوانه عجيبة فتبارك الله احسن الخالقين. يبقى تيجي يا ولاد كده نختصر الدرس بسرعة. أول حاجة قلنا أن الطيور تنقسم إلى قسمين، طيور تطير وطيور لا تطير. الطيور كلها يا ولاد اللي بتطير والتي لا تطير بتشترك في حاجتين، بأن لها ريش ولها أجنحة. طيب فيما تختلف الطيور في قدرتها على الطيران، مش كل الطيور بتقدر تطير. طب أين تطير الطيور؟ تطير الطيور في الفضاء، تطير الطيور في فوق الأشجار وعلى الشواطئ، وبعضها يقف على قمم الجبال العالية. طب السؤال لماذا لا تستطيع بعض الطيور الطيران؟ هنقول لا تستطيع بعض الطيور الطيران لأن أجنحتها لا تساعدها على ذلك. يقول لك أعطي بعض الأمثلة أو هات بعض الأمثلة لطيور لا تطير. بنقول منها الطائر النعام، طائر البطريق، طائر الديك الرومي، والطاووس. يجي سؤال أين قرأ التلاميذ هذه المعلومات؟ هنقول وهم يتصفحون موسوعة علمية عن الطيور في المكتبة. يبقى وهم يتصفحون زي ما احنا شايفين قدامنا موسوعة علمية عن الطيور في المكتبة. طيب السؤال ما الذي لفت انتباه أو أنظار التلاميذ؟ يبقى نقول كده الإجابة لفت طائر النعام أنظار التلاميذ. طيب يجي سؤال صف طائر النعام. هنقول طائر النعام طائر ضخم له جناحان لا يستخدمان في الطيران، له رجلان أو قدمان طويلتان قويتان تعطيان قدرة عجيبة على الجري. ممكن يجي سؤال تاني بطريقة تانية يقولك لماذا لا يستطيع طائر النعام الطيران؟ هنقول بإجابة بسيطة جدا لأن جناحاه لا يعطيان القدرة على الطيران أو لا يساعدانه أو على الطيران، أو لأن له جناحين لا يستخدمان في الطيران. مرة تانية أو الحاجة التانية طائر البطريق. طائر البطريق ممكن يجي سؤال بما يمتاز طائر البطريق؟ هنقول يمتاز بأنه ماهر في السباحة وصيد السمك. طب صف طائر البطريق. هنقول يمتاز بأنه ماهر في السباحة وصيد السمك وله قدمان قصيرتان وجناحان صغيران. طيب أين يعيش الديك الرومي؟ أين يعيش الديك الرومي؟ هنقول يا أولاد سؤال هنا الديك الرومي يبقى يا أولاد قلنا أن الديك الرومي أين يعيش؟ يعيش في بيوت الفلاحين. ويعيش الديك الرومي مزهوا بريشه اللامع الملون، وأيضا يعيش وذيله يشبه المروحة. يبقى يا أولاد لما يجي يصف الديك الرومي أو أين يعيش الديك الرومي، يعيش الديك الرومي في بيوت الفلاحين. ويعيش الديك الرومي لما أقول لك اوصفه، يعيش الديك الرومي مزهوا مفتخرا معجبا بريشه اللامع وذيله الذي يشبه المروحة. طيب آخر حاجة يا أولاد معانا بقى الطاووس. وقلنا يا أولاد أن الطاووس طائر أعطاه الله عز وجل ذيلا جميلا وريشا ألوانه عجيبة فتبارك الله أحسن الخالقين. حبايبي ده كان اختصار سريع لدرس طيور لا تطير. أرجو أن أنتم تحلوا تدريبات مع بعض في البيت ونشوفها مع بعض إن شاء الله، سواء في الكومنتس أو في الرسائل الخاصة بينا. انتظرونا إن شاء الله مع الدرس الثاني من الوحدة الأولى في الترم الثاني للصف الرابع الابتدائي. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.